السلام عليكم طلاب. محاضرتنا الخامسة هي الهارد ساوند بالنسبة لمجاميع يوم الأحد، بينما المجاميع الأخرى شرحناها لهم. الهارد ساوند سابقا بالمحاضرات السابقة أكو شي متعلقات حكينا بيها عن النبض وغيرها، فهنا شي مرتبط بيهن. الهارد ساوند عبارة عن 4 أصوات للقلب اللي هو الفيرست والسكند والثيرد والفورث، وعندنا المرمر ساوند والابنورمال هارد ساوند. بداية اللي أريد من عندكم تحفظوا لي كل صوت شنو الهرتزية مالته، الديوريشن والكوسز، يعني 3 شغلات لكل صوت حتى من أجيب comparative between them، يعني بين الصوت الأول أو الصوت الرابع والصوت الثاني والصوت الرابع تعرفون شو تجاوبوني. هرتزية وديوريشن والكوسز مالته، يعني شنو السبب اللي يظهر من عند الصوت. احنا نعرف anatomically الهارت شبيه consist of 2 chamber، B كل سايد اتريوم وفنتريكل، B غرفتين. طبعا الفنتريكل play the major part in circulation the blood، يقول لك البطين يلعب دور رئيسي بمن بالدورة الدموية للقلب. الكاركترستيك مالت الهارت ساوند هي لاب دب باس لاب دب باس، هذا الرتم مالت صوت القلب. هسه نجي للأصوات الأربعة. نبدي بالصوت الأول هو الفيرست هارت ساوند. الفيرست هارت ساوند نورمالي نسمعه بالكاردياك سايكل بواسطة الاستيثوسكوب بواسطة السماعة. Other slow frequency sound are detected by phonocardiogram، هذا الجهاز. نجي للفيرست هارت ساوند، الهرتزية مالته تكون لاو، الديوريشن مالته تكون slightly prolonged. السبب مالته اللي ظهر منه الصوت، احنا مو عندنا صمامات 4 للقلب اللي هي ترايكاسبيد ومترال وترايكاسبيد، يعني بايكاسبيد وترايكاسبيد، وعندنا البولميناري والايورتيك. فالصوت الاول نتيجة دخول الدم وغلق الصمام، هاي البوابة من تنغلق يظهر لنا الصوت الاول. غلق يا صمام بالصوت الاول الترايكاسبيد والمترال فالف، هذين الصوتين عفوا الصمامين فالف إذا انسدن، وإحنا نعرف إنه إذا ينسد الصمام هو وظيفته يمنع رجوع الدم بالاتجاه المعاكس. سدة البوابة مالت الصمام هي اللي تعطينا النقرة مالت الصوت الأول. أفضل مكان نسمع من عند الصوت الأول هي منطقة الأبيكس اريا، نهاية الأضلاع من الجهة اليسرى. الزاوية أكزيلا لاين، الخط الأبطي، المنطقة الأخيرة منطقة الأبيكس للهارت، نهاية الأضلاع قبل الأخير نبدي نسمع أو نعتبره هو البيس اريا، أفضل مكان للتسمع. هسه السكند هارت ساوند، الصوت الثاني، الهرتزية مالته هاي بيتش، الديوريشن شورت ذان فيرست ساوند. السبب اللي ظهر منه الصوت الثاني هو غلق الصمام الأيورتيك والبولميناري، الأيورتيك والبولميناري. طبيعة شلون راح يكون هذا؟ يكون loud and sharp، هذا الصوت طبيعته when diastolic pressure in aorta or pulmonary artery is elevated. الدايستوليك. هسه أبدي ورا ما أكملن أشرح لكم شلون ترتبط كل صوت بالسيستول والدايستول، يعني بالcontraction والrelaxation مال الهارت. The second heart sound, the interval between the aortic and pulmonary valve closure during deep inspiration is long enough for the second sound to be the post physiological splitting. عندنا شغلة تصير من أقول للشخص ابلع النفس، ما تكره تعطيني نفس من دا أشيكه. فالصوت الثاني بيه ميزة إنه هو يصحوا له splitting heart sound. ليش؟ لأن هو عنده من الصمامات اللي تنغلق عندنا البولميناري والأيورتيك. الأيورتيك صاير بالجهة اليمين والبولميناري صاير بالجهة اليسار. بسبب التفاوت بغلق الصمامين دا يسبب لنا هذا الصوت المشطور، يعني ما أسمع نقرة واحدة، أسمع نقرتين بآن واحد، ويشبهون بجري الخيول، يعني هذا الصوت المشطور. ما أسمع صوت واحد، أسمع صوتين، لأن شنو عندنا التفاوت بمن بدخول الدم للصمامين والتفاوت بغلق الصمام الأيورتيك عن البولميناري، يعني انغلق الأول يلا انغلق الثاني، لأن الأيورتيك بجهة اليمين، الأيورتيك فالف بجهة اليمين والبولميناري بجهة اليسار. هذا اللي طانا سبليتنج هارت ساوند بالنسبة للصوت الثاني. نجي للصوت الثالث. عندنا الصوت الأول والصوت الثاني نورمالي نسمعهن بأي شخص وبأي عمر، لكن الصوت الثالث والصوت الرابع يعتبرن abnormal heart sound وما نسمعهن إلا بالأعمار الكبيرة. الصوت الثالث الهرتزية low pitch، الديوريشن short،
السبب اللي ظهر منه الصوت الثالث هو rapid filling of ventricle. rapid filling of ventricle، سرعة ملء البطين بمن؟ بالدم. يعني لحظة دخول الدم للبطين أو سقوط الدم بالبطين هو راح يطلع لنا من عند الصوت الثالث. الصوت الثالث عندنا حالات physiological تصير، مو إلا حالات pathological بالchildren اليونج adult، لكن يختفي شو وقت بعد عمر 40. Also occur high output caused by anemia, fever, pregnancy and thyrotoxicosis. ممكن نسمعها وين؟ بحالات الأنيميا والفيفر والبريجنانسي والثايروتوكسيكوسيس. حالات الفسيولوجيكال فقط منه البريجنانسي، البقية كلها حالات مرضية. يقول very fine يعني صعب انه نسمعه وجدا خفيف، ولازم الشخص يشبيه when the patient sit or stand. الصوت الرابع is a very soft low pitch. السبب اللي يظهر منه الصوت الرابع هو الاتريال contraction. السبب اللي يظهر من عند الصوت الرابع هو الاتريال contraction، والتسمع مالته rarely جدا نادر. نجي للمرمر او البروت. المرمر ساوند هو الابنورمال هارت ساوند بالفاسكولار سيستم بسبب الابستراكشن او الرابيد فلو بالانيميك بيرسون due to low viscosity of blood. طبيعيا بسبب زيادة اللزوجة بمن بالدم، جريان الدم ما راح يكون لامينار، راح يكون turbulent ونون سايلنت. يعني جريان الدم أشبه لكم إياه المرمر ساوند يكون مثل الدوامات داخل الشرايين، مثل الدوامة اللي تصير بالبحر أو النهر، مثل الدوامات يجي دا يصير بالشريان. هاي الدوامات اللي تظهر لنا المرمر، يعني صوت المرمر ساوند. يعني الدم مش بيه طبيعيا هو يكون لامينار ونون turbulent وسايلنت، لكن بالمرمر ساوند يكون نون لامينار وتربلنت ونون سايلنت. طبعا هنسمعها بواسطة السماعة الستيتوسكوب. المرمر ساوند احنا عرفناه انه هو الابنورمال هارت ساوند. نجي هسه للافريج مالتنا مال هارت ريت 70 الى 75 بالدقيقة الواحدة at the race. الرينج من 60 الى 100 بالدقيقة الواحدة. فرقوا بين الافريج والرينج. عندنا حالات التاكيكارديا والبراديكارديا. البراديكارديا هو الديجريز بالهارت ريت، والتاكيكارديا هو الانجريز بالهارت ريت. شو وقت يصير؟ بحالة الايموشن، الاكسرسايز اند الفيبر. البراديكارديا هذا يصير شو وقت قلنا؟ بحالة الاثلت. هاي الحالات اللي تصير عندنا بمن بالبراديكارديا. والتاكيكارديا حالات الايموشن والاكسرسايز اند فيبر. شغلة أريد أحكي لكم عليها، شلون أربط الأربع أصوات للقلب بمن بالسيستول والدايستول. خلوا ببالكم الدورة القلبية احنا عندنا سيستول دايستول سيستول دايستول. فبداية السيستول بس ركزوا وياي. بداية السيستول راح يظهر عندنا S1 الصوت الأول. نهاية السيستول بداية الدايستول S2. نهاية السيستول بداية الدايستول S2. نهاية الدايستول بداية السيستول الثاني هذا الاس 3. من نوع نهاية نهاية السيستول للثاني بداية الدايستول هذا الاس 4. فالاس 4 يشبه الاس 2، يعني اثنينات النهاية السيستول بداية دايستول، نهاية السيستول بداية دايستول. لكن الاس 1 والاس 3 يختلفن. الاس 1 والاس 3 يختلفن، لكن الاس 2 والاس 4 نقول beginning end of systole and beginning diastole. end of systole and beginning diastole هذا ال S2 وال S4. لكن beginning of systole هذا S1 and نهاية الدايستول بداية السيستول هذا منو؟ S3. هاي اللي ردتكم تعرفوها. هاي محاضرتكم بالنسبة للأصوات القلب اللي نحتاجها فقط من الانسترومنت والهيومن هارت والستيثوسكوب. هاي الماتيريال حسب الصور الموجودة سابقا كان يسمع بهاي الطريقة، يخلي الأذن على منطقة اللي يريد يسمعها. بعدين اخترعوا هذا، يعني اخترعوا هذا البوق. هذا الفيتال هارت اللي نسمع منه أصوات القلب. عندنا هذا الجهاز اللي نسمع أيضا بالحيوانات نفس الشيء. هذا الجهاز اللي نسمع به يعطينا قراءة مباشرة.
عندنا هنا هسه وأهم جدا مهمات الاسكالتيتري اريا، المناطق اللي نسمع بها اصوات القلب حسب تسمية الصمامات، لذا تنتبهون. مترال اريا اللي هي على اسم المترال فالف، وترايكاسبيد اريا على ترايكاسبيد فالف، والبولميناري اريا اللي هو بولميناري فالف، والايورتيك اريا اللي هي ايورتيك فالف. كل وحدة تحفظون مكانها حسب الصورة. المترال اريا هي منطقة الابكس، الترايكاسبيد وين صايرة؟ بالنهاية الأضلاع، نهاية الأضلاع يعني الرابع والخامس، خلينا نقول هنا بهذا المكان نقدر نخليه. البولميناري والايورتيك لا الفرق بيناتهم هنا نفس اللاين، يعني اثنيناتهم سكند انتر كوستال سبيس، نفس الضلع الاول الضلع الثاني السبيس اللي بيناتهم، لكن البولميناري من جهة اليسار والايورتيك من جهة اليمين، فهن اثنيناتهم بيمن بالسكند انتر كوستال سبيس، والصورة توضح لكم كل شيء. البوزيشن مالت البيشنت can be examined while lying supine in the left lateral decubitus position, see picture, and sitting leaning forward. The pericardial sounds are sometimes best heard with the patient on hand and knee. فالوضعية اللي نضع بها هي left lateral decubitus position. من جهة نجي البيشنت من جهة اليمين مثل ما قلت لكم، ونحاول نثنيه لليسار. راح البروسيجر نضع الدايفرام على منطقة الابيكس حتى نسمع النورمال هارت ساوند. اذا اكو مرمر ساوند فنحرك السماعة من منطقة الى اخرى حتى نحاول نسمع المرمر ساوند، او بواسطة البالبيتري الكاروتيد ارتري خلال الاسكالتيشن حتى اذا اكو هناك مستيك بالسيستول او الدايستول. من خلالها ايضا راح نسوي كالكوليت المن للهارت ريت، نحسب ايش قد الهارت ريت، وعرفنا الافريج والرنج. الافريج ايش قد 75 والرنج من 60 الى 100. لهنا تخلص محاضرتكم. اي استفسار اي سؤال احنا موجودين على قناة التليجرام، تقدرون تسألون واني اجاوبكم. شكرا جزيلا.